السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا ملاح. انا راني حاير منكم خاوتي، راني حاير فيكم انتم اللي راكم تهضروا على ال ballon, la Coupe du Monde ومنا ودايرين حسابات، وحنا لازم نتاهلوا باش نتعادلوا مع النمسا، نخدموها مع النمسا باش نتاهلوا ال prochain tour. والله غير كارثه، صراحه كارثه. يعني شوفوا وين وصلنا. النمسا اللي تاريخيا تامرت علينا هي والالمان، ولينا حنايا نهضروا ندبروا كيفاش نديروا ماتش طابله مع النمسا باش حنايا نطيحوا مع ماريكان ولا كندا ال prochain tour. ولا شفتوا الدناءة وين وصلت تاع بعض المحللين؟ كي يسمعوكم les joueurs اللي تاع l'équipe nationale تهضروا هكذا، واش معناتها؟ يقول لكم اللي الجمهور يطيح بيا، يقول لك الناس هادو مش مأمنين بينا. رغم انه les deux matchs la catastrophe اللي دارهم بيتكوفيتش ويبقى بيتكوفيتش، ياكم بيتكوفيتش مدرب فاشل، نقولوها صراحه. بصح c'est pas le moment، على بالنا بلي c'est pas le moment de dire ça، انا en pleine compétition ماشي مشكل، ولكن ماشي اللي يهدر الصح تقمعوه وتعاقبوه، واللي يطبل هذاك هو اللي تدعموه وتصفقوا عليه. لا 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 لا، لا ما ديروش هذا الشيء هذا. وزيد نمسا الا صح عندك فريق باش تقابل كاس العالم، كيما تربح الاردن، كيما تربح النمسا، كيما تربح اي فريق. انا هكذا نعرف Coupe du Monde هذه هي منافسه، parce que les matchs prochains كاينه اقصائيات، يعني يا تربح يا تقلع لداركم، فهمتوا؟ خليونا من الحكايات والحسابات ودوك نديروا هادو وحنا رانا متاهلين وثلاث نقاطي وهادي، وما تكلوش على الحسابات هادو. ما تكل على حتى واحد، تكل على القدرات ديالك. خمم لي على الماتش النمسا كيفاش دير والخطه اللي تقابلهم بها. عاد من هبه ودبه يخرج يدير ويهضر ويقول لك، واحد يقول لك نقطه تكفينا، واحد يقول لك، كل واحد واش يقول لك. هذا استهتار هذا خاوتي، هذا استهتار، استهتار واستهزاء صراحة. يعني دوك تهضروا على الفيفا، تهضروا على الكاف، نهضروا على اللقجع، نهضروا على الانفونتينو، وحنا نحوسوا نديروا كيما هما. ماتش تاع النمسا تلعب باش تربح، ما تقوليش طبل ولا هذه، تلعب باش تربح، تحط كاع واش عندك. ما عندناش ارماده تاع لاعبين في باطل خوتي. ونقابل اسبانيا، اين المشكل؟ ال prochain tour نقابلوا اسبانيا ولازم نيفيتو، نقابل اسبانيا، ولا جات الاوروغواي نقابل اوروغواي، اين المشكل؟ هذه هي la Coupe du Monde. واش نقعد نهرب منا ومن هيك ومنا؟ هاي نقولوا خسرنا la Coupe، خسرنا الماتش تاع الاخر 1-0 ورحنا احنا الثالثين قابل كندا. واش اللي ضمن لك باللي تربح كندا؟ واش من اللي ضمن لك باللي تربح كندا ولا امريكان؟ امريكان على بالك وشنو؟ امريكان équipe قويه، راهي تقطع. امريكان ربحت les deux matchs تاعها. هكذا من دير ماتش مع امريكان ولا ماتش مع كندا. malgré tout كندا تعثرت مع السويد، مع la Suisse. هادوك هاي دارت الناعوره، طاحت في القرعه باللي قادرين وكان نروحوا الثالثين قادرين نطيحوا حنا مع السويس، مع سويسرا. هكذا من دير ماتش مع سويسرا بالمدرب اللي عندك، ماشي باللاعبين، ماشي بالقدرات تاع الفريق تاعنا، non non، بالمدرب المهبول اللي عندنا. هكذا من روحك. خلينا يا جماعه قاعد تستنى الجرينتا برك، مد واش عندك à fond في كل ماتش. انا هكذا نعرف Coupe du Monde ولا Coupe d'Afrique ولا اي منافسه قاريه. دافع على الوان بلادك الى اخر رمق، ما في حتى نقاش. ولا تعادلت باستحقاق نصفق لك، قال مديت واش عندك. انتو ولا خسرت بشرف نصفق لك كذلك، قال مديت واش عندك. ولكن النمسا ما راهيش بحجم الارجنتين، وما راهيش بحجم فرنسا، وما راهيش بحجم المانيا باش نخاف منها. فهمتوا خوتي؟ خليونا من هذا الاستهتار هذا وكونوا واقعيين. السلام عليكم خوتي، à la prochaine.